بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه إيمان ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع وأتقنا بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلايع ولا تضيع عنده الودائع أتى بالكتاب الجامع وبشرع الإسلام النور الساطع وللخليقة صانع وهو المستعون على الفجائر جازي كل صانع ورايشوا كل قانع وراحموا كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللكربات ضافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيئا يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء غدير اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مغرا بأنك ربي وأنا إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسجنتني الأسلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل ضاعنا من صلب إلى رحيم في ثقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك بي وإحسانك إليك في دولة أئمة الكوف الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلاك لكنك أخرجتني رأفتا منك وسحننا علي للذي سبغ لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل ذلك رأفتابي بجميل صنعك وصواب غير عمي فابتدعت خلقي من مني يمنا وأسجنتني في ظلمات سلاف بين لحم ودم وجلب لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبغ لي من الهدى إلى الدنيا طاما سبيا وحفظتني في المهد طفلا صبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضين وكفلتني الأمهات الرواحين وكلأتني من طوارق الجان وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي ثوابغ الإنعام وربيتني زايدا في كل عام حتى إذا اكتملت خطرتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومن أنت علي في جميع ذلك شابعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من خير السرى لم ترضى لي يا إلهي نعمة دون أخرى وردقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياش بمنك العظيم الأعظم علي وإحصانك القديم إلي حتى إذا أسممت علي جميع النعام وصرفت عني كل النقام لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يغربني إليك ووفقتني لما يزلفني لداي فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمال لأنعمك علي وإحصانك إلي فصبحانك صبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد تقدست أسماءك وعظمت آلاءك فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أن يعطاياك أغوم بها شكرا وهي يا ربي أكثر من أن يحصيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون ثم ما صرفت ودرأت عني اللهم من الضر والضر أكثر مما ظهر لي من العافية والسر وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عظمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلاق مجاري نور بصري وأثارير صفحة جبيني وخرق مسارب نفسي وخضاري في مارن عرنيني ومسارب سماخ سمعي وما ضمت وأطبقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرز حنك فمي وفكي ومنابت أبراسي ومصاغ مطعمي ومشربي وحمالة أم رأسي وبلوع فارغ حبائل عنغي وما اجتمل عليه ثامور صدري وحمائل حبل وثيني ونياط حجاب قلبي وأفلاب حواشي كبدي وما حوته شراسي فأضلاعي وحقاب مفاصلي وقفض عواملي وأطراف أماملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي ومن تسجى على ذلك أيام أرضاعي وما أغلت الأرض مني ونومي ويغضتي وسكوني وحركاتي ركوعي وسجودي اللو حاولت واجتهت سومد الأعصار والأحقاب لو عمرتها أن أؤدي شكرا واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا أجل ولو عرصت أنا والعود دون من أنامك أن نحصي مدى إنعامك صالفه وآنفه ما حصرناه عددا ولا أحصيناه أمدا هيها أنى ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وإن تعد نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم وإنباؤك وبلغت أنبیاؤك ورسلوك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاعتي ومصعي وأقوله مؤمنان الحمدلله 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 الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريكم في ملكه فيضاده في مبتدع ولا ولي من الظل فيرفضه فيما صنع فسبحانه سبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا سبحان الله الواحد الأحد الصمات الذي لم يلد ولم يولاد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله حمدا يعاضل حمد ملائكته المغربين وأنبيائه المرسلين وصل الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلام محمد خاتم النبيين اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك وأسعدني بتقواك ولا تشغني بمعصيتك وخر لي في قضائك وبارك لي في غدرك حتى لا أحبا تعجيل ما أخال ولا تأخيرا ما عجال اللهم اجعل غنايا في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني ومتعني بجواره واجعل سمعي وبصري الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وأرني فيه فاري ومآربي وأقرى بذلك عيني اللهم اكشف كربتي واستور عورتي واغفر لي خطيئتي واخسأ شيطاني وفك رهاني واجعل لي يا إله الدرجة العليا في الآخرة والأولى اللهم لك الحمد كما خلقتني فاجعلتني سميعا بصيرا ولك الحمد كما خلقتني فاجعلتني خلقا سميعا رحمة مني وقد كنت عن خلقا سميعا رحمة مني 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 وليالي والأيام ونجني من أهوال الدنيا وكربات الآخرة واكفني شر ما يعمل الظالمنا في الآر اللهم ما أخاف فاكفني وما أحذر فغني وفي نفسي وديني فاحرصني وفي سبري فاحفظني وفي أهلي ومالي فاخلفني وفي ما رذبتني فبارك لي وفي نفسي فذللني وفي أعين الناس فعظمني ومن شر الجن والإنس فسلمني وفي ذنوب فلا تفضحني وفي سريرتي فلا تخذني وفي عملي فلا تبتلني ونعمك فلا تسلبني وإلى غيرك فلا تسلبني إلهي إلى من تسلبني إلى غريب فيغطعني أم إلى بعيد فيتجهمني أم إلى المستضع فينا لي وأنت ربي ومليك أمري أشكو إليك غربتي وبعد داري وهواني على من ملكته أمري إلهي فلا تحلل علي غضبك فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك سبحانك غير أرمع عفيتك أوسع لي فأسألك يا ربي بنور وجهك الذي أشرغت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين ألا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطأك لك العتبى حتى ترضى قبل ذلك لا إله إلا أن رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس يا من عطا عن عظيم الظنوب بحلمه يا من أسبغ النعماء بفضله يا من عطل جزيلة بكرمه يا عدتي في شدتي يا صاحبي في وحدتي يا غيافي في كربتي يا ولي في نعمتي يا إلهي يا إله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإصحاق ويعدوه ورب جبرئيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد الخاص من نبينا وعاليه المنتجبين ومنزلت ثورات والإنجيل والزبور والفرغان ومنزلك طايا عن صاد وطاها وياسين والقرآن الحكيم أنت كهفي حين تعين المذاهب في سعتها وتضيق بي الأرض برحبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكي وأنت مغيل عفرتي ولولا سترك إيايا لكنت من المفضوحي وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائه ولولا نصرك إيايا لكنت من المغلوبين يوما خصى نفسه بالصمو والرفع فأولياءه بعزه يحتزون يوما جعلت له الملوك نير المذلة على أعناقه فهم من سطواته خائفون يعلم خائنة الأعيون وما تخف الصدور وغيب ما تأتي به الأزمنة والدهو يا من لا يعلم كيف هو إلا هو يا من لا يعلم ما هو إلا هو يا من لا يعلمه إلا هو يوما كبس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء يا من له أكرم الأسماق يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا يا مغيض الركب ليوسف في البلد القاء ومخرجه من الجوب وجعله بعد العبوديته ملكه يا رده على يعقوب بعد أن بيضت عينه من الحزن وهو كظيم يا كوشف الضر والبلوى عن أيوه وممسكا يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد أكبر سنه وفناء عمره يوما استجابا لزكريا فوهبا له يحيا ولم يدعه فردا وحيدا يوما أخرج يونسا من بطن الحوت يوما فلغ البحر لبني إسرائيل فأنجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين يوما أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته يوما لم يعجل على من عصاه من خلقه يوما استنغذ السحرة من بعد إطول الجحود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيرا وقد حدوه ونادوه وكذبوا رسلا يا الله يا الله يا بديء يا بديء لو ندى لك يا دائما لو نفادى لك يا حي ينحينا لا حي يا محي الموسى يوما هو ضائم على كل نفس بما كسبت يوما قل له شكري فلم يحرمني وعظمات خطيئتي فلم يفضحني ورآني على المعاصي فلم يشهرني يوما حفظني في صغري يوما رزغني في كبري يوما أياديه عندي لا تحصى وانعمه لا تجازى يوما عارضني بالخير والإحصان وعارضته بالإساءة والعسيان يوما هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الإمتنان يوما دعوته مريضا فشفاني وعريانا فكساني وجائعا فأشبعني وعطشانا فأرواني وذليلا فأعزني وجاهلا فعرفني ووحيدا فكسرني وغائبا فردني ومغلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتدأني فلك الحمد والشوق يا من أقال عفرتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وسترى عورتي وغفر ظنوبي وبلغني طلبتي ونصرني على عدوه وإن أعدى نعمكا ومننكا وترى إمامنا حكا لأحصيها يا مولاي أنت الذي منان أنت الذي أنعام أنت الذي أحسن أنت الذي أجمل أنت الذي أفضل أنت الذي أجمل أنت الذي رزاق أنت الذي وفاق أنت الذي أعطاي أنت الذي أغناي أنت الذي أغناي أنت الذي أعطاي أنت الذي شفاي أنت الذي هداي أنت الذي عطام أنت الذي ستار أنت الذي غفار أنت الذي أغنى أنت الذي مجن أنت الذي أعدى أنت الذي أعامت أنت الذي أعطا أنت الذي أعدى أنت الذي نصار أنت الذي شفاي أنت الذي عافاي أنت الذي أكرم تباركت وتعالى فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا أبدا ثم أنا يا إلهي المعترف بذنبي فاغفرها لي أنا الذي أساء أنا الذي أخطأ أنا الذي همام أنا الذي جهد أنا الذي غفت أنا الذي سهد أنا الذي اعتمدت أنا الذي تعمدت أنا الذي وعدت وأنا الذي أخلق أنا الذي نجا أنا الذي أغرق أنا الذي اعتمد بنعمتك حليا وعنبي وأبوه بذنوبي فاغفرها لي يا من لا تضره هو ذنوب وعباده وهو الغني عن طاعته والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته فالأسي أبوه بمعونه أبوه بمعونه أمرتني فعصيتك ونهيتني فارتكبت نهيك فأصبحت فأصبحت لا ذا براءة لي فأعتذر ولا ذا غوة فأنتسر فبأي شيء أستغبلك يا مغلق أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم برجلي أليس كلها نعمك عندي وبكلها عصيت يا مولا فلك الحجة والسبيل علي يا من فترني من الآباء والأمهات أن يزجروني ومن العشائر والإخوان أن يعيروني ومن الثلاطين أن يعاقبوني ولو اطلعوا يا مولاي على ما اطلعت عليه مني إذا ما أنظروني ولرفضوني وقطعوني فهو أنا ذا يا إلهي بين يدانك يا سيدي خاضع ذليل حصير حقيق لا ذا براءة فأعتذر ولا ذا غوتين فأنتصر ولا حجتين فأحتج بها ولا ضائل لم أجتره ولم أعمل سوءا وما عسى الجحور ولو ولو جهت يا مولاي ينفعني كي وأنا ذلك وجوارحي كلها شاهدة علي بما قد عملت وعلمت يقينا غير ذي شك أنك صائل من أعظام الأمور وأنك الحكم العاد الذي لا تجور وعدلك مهلك ومن كل عدلك مهربي فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعفو عني فبحلمك وجودك وكرمك لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من المستغفرين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الموحدين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الخافين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الوجلي لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الرغبين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الرغبين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أهد لا إله إلا أهد لا إله إلا أهد سبحانك إني كنت من المكفرين لا إله إلا أهد لا إله إلا أهد لا إله إلا أهد سبحانك ربي لا إله إله إلا وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزال تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العور من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرم والعافية في البدن والسلامة في الدين ولو رفدني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت بلهم على ظالك تقدست ابت عليك من رب شريم عظيم رحيم لا تحصى علىك ولا يبلغ ثمك ولا تكافى نعمك صل على محمد وآل محمد وأتمم علينا نعمات وأسعدنا بطاعتك سبحانك لا إله إلا أن اللهم إنك تجيب المضار وتكشف السوء وتغيث المكروف وتشف السقيم وتغن الفقير وتجبر الكثير وترحم الصغير وتعين الكبير وليس دونك ظهير ولا فوقك غدير وأنت العلي الكبير يا مطلق المكبل الأسي يا رازق الصفل الصغير يا عصمة الخائف المستجيد يا من لا شريك له ولا وزير صل على محمد وآل محمد وأعطني في هذه العشية أفضل ما أعطيتها وأملت أحدا من عبادك من نعمة توليها وآلاء تجددها وبلية تصرفها وكربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئة تتغمدها إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير اللهم إنك أغرب من دعين وأسرع من أجاب وأكرم من عفوه وأغسع من أعفوه وأسمع من صئب يا رحمان الدنيا والآخرة ورحيمهما ليس كمثلك مسؤول ولا سواك مأمور دعوتك فأجبتني وسألتك فأعطيتني ورغبت إليك فرحمتني ووفقت بك فنجيتني وفزعت إليك فكفيتني اللهم فصل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين وتمم لنا نعماءك وهمنئنا عطاءك وكتبنا لك شاكرين ولعالائك ذاكرين آمين آمين رب العالمين اللهم يوم الملكة فقدر وقدر فقهر وعصيا فستأر والسغفر فغفر يا غاية الطالدين الراغبين ومنتهى أمل الراجي يا من أحاط بكل شيء علما ووسع المستقيلين رأفة ورحمة وحلما اللهم إنا نتوجه إليك في هذه العشية التي شرفتها وعظمتها بمحمد النبيك ورسولك وخيرتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المميك الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين اللهم فصل على محمد وآل محمد كما محمد أهل لذلك ملك يا عزيز فصل عليه وعلى آله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين وتغمدنا بعفوك عنها فإليك عجت الأصوات بصنوف اللغة فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك ونور تهدي به ورحمة تنشرها وبركة تنزلها وعافية تجللها ورزق تبسط يا أرحم الراحمين اللهم أغلبنا في هذا الوقت منجحين مفلحين مبرورين غانمين ولا تجعلنا من القانطين ولا تخلنا من رحمتك ولا تحرمنا ما نؤمله من فضلك ولا تجعلنا من رحمتك محرومين ولا لفضل ما نؤمله من عطائك قانطين ولا تردنا خائبين ولا من بابك مطرودين يا أجود الأجودين وأكرم الأكرمين إليك أقبلنا موقنين ولبيتك الحرام أمين أغاصدي فأعنا على مناسكنا وأكمل لنا حجنا واعفو عنا وعافنا فقد مددنا إليك أيدينا فهي بذلة الاعتراف ممسوما اللهم فأعطنا في هذه العشية ما سألناك وكفنا ما استكفيناك فلا كافي لنا سواك ولا رب لنا غيرك نافذ فينا حكمك محيط بنا علمك عدل فينا قضاءك اقض لنا الخير واجعلنا من أهل الخير اللهم أوجب لنا بجودك أعظيم الآجر وكريم الزخر ودوام اليوصر واغفر لنا ظنوبنا أجمعين ولا تهلكنا مع الهالكين ولا تصرف عنا رأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فأعطيته وشكرك فزدته وتاب إليك فقبلته وتنفصل إليك من ذنوبه كلها فغفرته على يا ذا الجلال والإكرام اللهم ووفقنا وسددنا واقبل تضرعنا يا خير من سئل ويا أرحم من السرحين يا من لا يخفى عليه إغماض الجفون ولا لحظ العيون ولا مستقر في المكنون ولا من طوت عليه مضمرات القلوب ألا كل ذلك قد أحصاه علمك ووسعه حلمك سبحانك وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده فلك الحمد والمجد وعلو الجاد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأياد الجسام وأنت الجواد والكريم والرؤوف الرحيم اللهم أوسع علي من رزقك الحلال وعفني في بدني وديني وآمن خوفي وأعتق رغبتي من النار اللهم لا تمكر بي ولا تستدرجني ولا تخذعني وادرأ عني شرا فسغت الجن والإنس يا أسمع الصامعي يا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين صل على محمده وآل محمد الصادة الميرامين وأسألك اللهم حاجتي التي إن أعطيتنيها لم يضرني ما منعتني وإن منعتنيها لم ينفعني ما أعطيتني أسألك فكوك رغبتي من النار لا إله إلا أن وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحام وأنت على كل شيء قدير يا رب يا رب إلهي أنا الفقير في غناء فكيف لا أكون فقيرا في فقري إلهي إلهي أنا الجاهل وفي علمي فكيف لا أكون جهولا في جهل إلهي إن اختلاف تدبيرك وسرعة طوائم قاديرك منع عبادك العارفين بكعن السكون إلى عطا واليأس من كفی بلا إلهي من ني ما يلیقو بلؤمي ومن كام يلیقو بكرمه إلهي وصفت نفسك باللطف والرأفة لي قبل وجود ضعفي أفتمعني منهما بعد وجود ضعفي إلهي إن ظهرت المحاسم مني فبفضلك ولك المنة علي وإن ظهرت المساوي مني فبعدلك ولك الحجة علي إلهي كيف تكلني وقد تكفلت لي وكيف أضام وأنت الناصر لي أم كيف أخيب وأنت الحفي بي ها أنا أتوسل إليك بفقري إليك وكيف أتوسل إليك بما هو محول أن يصل إليك أم كيف أشكو إليك حالي وهب لا يخفى عليك أم كيف أترجم بمقالي وهو منك برد إليك أم كيف تخيب آمالي وهي قد وفدت إليك أم كيف لا تحسن أحوالي وبكى قاماك إلهي ما ألف فكابي مع عظيم جهلي وما أرحمك بي مع قبيح فعلي إلهي ما أغربك مني وأبعدني عنك وما أرأ فكابي فما الذي يحجبني عنك إلهي علمت باختلاف الآثار وتنقلات الأطوار أنا مرادك مني أن تتعرف إليا في كل شيء حتى لا أجهلك في شيء إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطغني كرموك وكلما آيستني أغفافي أطمعتني منموك إلهي من كانت محاسنه مساويه فكيف لا تكون مساويه مساويه ومن قامت حقائقه دعاويه فكيف لا تكون دعاويه إلهي حكمك النافذ ومشيتك القاهرة لم يترك لدي مقال مغالا ولا لدي حال حالا إلهي كم من طاعتين بنيتها وحالتين شيتها هدمعت ما دي عليها عدل بل أغالني منها فضل إلهي إنك تعلم أميه وإن لم تدم الطاعة مني فعلا جزمه فقد ضامت محبته وعزمه إلهي كيف أعزمه وأمثل قاهرة وكيف لا أعزمه وأمثل آمين إلهي ترتدي في الآثار إلهي يوجب و بعد المزار فاجمعني عليك بخدمت توصلني إلهي كيف يستدل عليك بما هو في وجودهي مستقر إلهي أيكون لغيرك من الظهور ما ليس لك حتى يكون هو المظهر لك متاغبت حتى تحتاج إلى دليل يدل عليك ومتاغبت حتى تكون الآثار هي التي توصل إليه عميت عين لا ترك عليها رقيبا وخسرت صفقة عبد لم تجعل له من حبك نصيبا إلهي أمرت بالرجوع إلى الآثار فأرجعني إليك بكثوة الأنوار وهداية الاستبصار حتى أرجع إليك منها كما دخلت إليك منها مثون السر عن النظر إليها ومرفوع الهمة عن الاعتماد عليها إنك على كل شيء غدير إلهي هذا ظلي ظاهر بين يديك وهذا حالي لا يخطى عليك منك أطلب الوصول إليك وبك أستدل عليك فاهدني بنورك إليك وأغمني بصدق العبودية بين يديك إلهي علمني من علمك المخزون واصلني بسترك المسون إلهي حققني بحقائق أهل القرب واسلك بمثلك أهل الجهاز إلهي أغمني بتدبيرك لي عن تدبيري وباختيارك عن اختياري وأوذفني على مراتذ اضطراري إلهي أخرجني من ظل نفسي وطهرني من شكي وشركي قبل حلول رمسي بك أن تصر فانصرني وعليك أتوكل فلا تكلني وإياك أسأله فلا تخيبني وفي فضلك أرغب فلا تحرمني وبجنابك ألتسب فلا تبعدني وبضابك أغفر فلا تبعدني إلهي تقدس رضاك أن يكون له علة منك فكيف يكون له علة مني إلهي أمسى الغني بذاتك أن يصل إليك النفعوم فكيف لا تكون غنياً عني إلهي إن الغضاء والقدر يمنيني وإن الغواب وطائب الشهوة أثرني فكن أنت النصير علي حتى تنصرني وتبصرني وأغمني بفضله حتى أستغنها بك عن طلبي أنت الذي أشرقت الأموار في قلوب أوليائك حتى عرفوك ووحدوك وأنت الذي أزلت الأغيار عن قلوب أحبائك حتى لم يحبوه سواك ولم يلجأوا إلى غيره أنت المنسوا لهم حيث أوحشتهم العوالين وأنت الذي هديتهم حيث استضانت لهم المعالين ماذا وجدا من فقداك وما الذي فقدا من وجداك لقد خوبا من رضيه دونك أبدله ولقد خسر من بغوا عنك أم تحوله كيف يرجو سواك وأم تاما غطعت الإحسان وكيف يغلب من غيره وأم تاما بدلت عودة الإمتنان يا مم أضاغ أحباء أهل حلوة المؤنسا فقاموا بين يديه متملقين ويوما ألبس أهلياءه ملابس هيبسه فقاموا بين يديه مستغفرين أمت الزاكر قبل الزاكري وأمت البادي بالإحسان قبل توجه العابدي وأمت الجواد بالعطاء قبل طلب الصالبي وأمت الوهاب ثم لما وهبس لنا من المستغرضين إلهي أطلبني برحمتك حتى أقلى إليك واجذبني بمنك حتى أقبل عليك إلهي إن رجائي لا ينقطع عنك وإن عطيتك كما أن خوفي لا يزايلني وإن أطعتك فقد دفعتني العوالم إليك وقد أوغعني علمي بكرمك أعلنك إلهي كيف أخيب وأنسى أملي أم كيف أهان وعليك متكلي إلهي كيف أستعز وفي الذلة أرجزني أم كيف لا أستعز وإليك نسبتني إلهي كيف لا أستعز وإنت الذي في الفقراء أغمتني أم كيف أستعز وإنت الذي بجودك أغنيتني وأنت الذي لا إله غيرك تعرفت لكل شيء فما جهلك شاي وأنت الذي تعرفت إلي في كل شيء فرأيتك ظاهرا في كل شيء وأنت تظاهر بكل شيء يا من استوى برحمانيتك فصار العرش غيبا في ذاتك محقت الآثار بالآثار ومحوث الأغيار بمحيطات أفلاك الأنوار يا من احتجب في سرادغات عرشه ومحوث الأنوار ومحوث الأنوار ومحوث الأنوار كيف تخفى وأنت الظاهر أم كيف تغيب وأنت الرقيب الحاضر إنك على كل شيء قدير ومحوث الأنوار والحمد لله وحدا ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر